يا من زؤال هيل لي على الدلال إذ كنت لي بكرم يا الجلال يا من زؤال هيل لي على الدلال إذ كنت لي بكرم يا الجلال يا الله يا حبيب يا مجيب صل على النبي تجيب سيدنا في المعجزات بالسلام في الآل وصحب السلام وكل يا در وكن لي سائغا فرام يبكن وجل بجاعي سافية لك بما الأجور عندها وجل بجاعي سافية لك بما الأجور عندها خني عني زادي يليل ومسكني لما أعلن خني عني سيداني يا يليل ومسكني لما أعلن يلا يا طبيب يا أمري يا غائب نفسي وديني ثم أولي والولد ومسكني لك وديعة أبد وكذا دنيا أخرى في بما نسر الرايا وزن بنا جملة من يتعلم من أبناء الزمن وجملة الإخوان بأخربه في الدين والأجانب فليكن حسن الودن يا سما تولني على دكيل أغات وارغم جميع المسلمين أبدا وسلم نصر على محمد وسيلتي لك وليا حسن الختام نجا والتقي الصلاة للصحابة عن آله والإجابة وليجد بكل ما بذل قصيدة ما تمت